الماء تنقول كاين اللي غتجي كبيره، ولكن لما غدير واحد المقارنة بين وقتاش بدينا حنايا وقتاش بدات المانيا، يعني السنين اللي قطعوها، ونديروا قراءة في المسار ديال اللاعبات اللي لاعبين مع اللاعبات ديالنا، ما خصناش يعني ننظروا على انها عبارة عن خلينا نقول كارثه. لا ابدا. غنعطي غير واحد المثال بسيط. واحد اللاعبه سميتها بوب، العمر ديالها 32 سنه، هذه لعبه مع المنتخب الالماني 126 مقابله. هي كانت مزيانه. الهدف الاول اللي تسجل خطا في ابعاد الكره، وهذا الخطا في ابعاد الكره تيكون نتيجة الضغط اللي مارسوه اللاعبات الالمانيات. ما كاين المانيا الشيء اللي عند البنات ديالهم دابا ما كاينش عند الولاد ديالهم. اذا ما ننظروش ل 6-0 على انها خصها تدير واحد العملية ديال الاحباط، لا ابدا.